اهلا البنات، وش رايكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وكامل بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي اجمعين. الوغ البنات، اليوم جيتكم بروتيني اليومي عفوي في غير النشاط والحيويه. نتمنى يعجبكم، و بيان سور كوم توجور جي فو دير ادعموني هكذا باش نكمل معاكم. اول حاجه بديت البنات الصباح مع نط نفحت لي على دي بانكيك. لهنا ماما ناضت، انا نط، غير هما مازال ما ناضوش، اختي وخويا. بابا بيان سور فطر الصباح وخرج. انا قلت لكم غير انا وماما اللي كنا فاطلين. ماما وجدت السنيوه، طيبت الحليب، القهوه ايتو، وانا جيت لهنا ندير دي بانكيك اللي كانت مع نط نفحت لي عليهم. قلت اليوم تاع دي بانكيك. الوغ البنات جاو يشهوا ما شاء الله، خفاف حميمرين. وش نحكي لكم، بنه ولا اروع. انا نحبهم نموت عليهم هكذا مع الحليب، ولا هما يصلحوا مع الحليب. مي انا نرافقهم مع الجو كيما سبق وقلت لكم نورمالمون بلي انا ما نحبش بزاف نشرب الحليب. مي بون يعني مين داك النفحه كيما تنفح لي كيما اليوم لي بانكيك يجوا مع الحليب. المهم نبداو لا غيسات. حطيت حبه بيض، مي كبيره مي صغيره، نتوما حطوا حبه بيض وخلاص. زيدي عليها 4 كاس سكر، زيدي عليها حبه بيض 4 كاس سكر، خلطوهم بيان بيان بيان. زيدي عليها 4 كاس زيت، زيدي خلطي بيان. زيدي نص كاس حليب، وزيدي خلطي بيان سور بيان. ومن بعد خلطي عندك نص باكي نتاع لا ليفور شيميك، خميره كيميائيه نتاع الحلويات. وعندك كأس الا ربع نتاع لافارين. البنات خلطي لا ليفور مع لافارين. ابخي توجي بالصفايه البنات، لازم يكون مغربل. لا صفيه هكا في هاد الصفايه وحطيه وزيدي تاني تخلطي. انا لهنا درت نص كاس، بخيتو جاتني نقصه. الوغ لا زدت لها 4 كاس، يعني المجموع كاس غربه، باسكو الحبه تاع البيض تاعي لايبر كبيره. الوغ خلطيها بيان حتى تصيبي القوام راح يوريهولك دوكا. بعد ما درت الفارينه تاعي، شوفوا القوام اللي يجي فيه، ما هو ثقيل ما هو خفيف. لهنا البنات طيبتهم، سي فري كو هما جاو حميمرين شابين خفاف هشاش. واش نحكي لكم، مي الشكل تاعهم جهار. معليش المره الجايه ان شاء الله نشرو مقله سبيسيال ونولي نوريها لكم بيان. قلت لكم بعد ما كملتهم، ماما كانت وجدت يعني وجدت كل شيء غير جست ما نحطه فوق المائده. حطيت لهنا ستفتهم وفوالا.
البنات بعد ما فطرت كملت شبعت نلبس الطابلية ونوضو للشغل. البارح شفتوني اني غير هديك لا شومبر من اليوم بون انا مدايره دالتي من داك لا شومبر يعني وين نرقدو ومن داك الصالون. المهم يعني مدايرين دار انا واختي. الو قلت لكم اليوم جات دارتي في الصالون فنتخملت فوالا. الوغ الصالون كم تشوفوا فيه راه صبح في حاله وانا صورته معكم. قلت كيما كان الحال انني نصور فيه كل شيء يعني اني نصور معكم كل شيء. قلت باش يجي روتين هايد بكل عفويه. الوغ فصورت يعني ما محيت والو. البنات لهنا كيما راكم تشوفوا البالكون جيت ليه صبت لا بوسيغ دايره فيه حاله دايره رايها. هو تانيت يعني كل ما نسيق الصالون نسيقو هو. الوغ سيقت ورفت هذوك القراعي اللي كانوا فيه وكملت لهنا بالصالون. البنات كيما راكم تشوفوا لهنايا خلصت تسيقة تاع الصالون ورجعت للكوزينة. قلت لكم البنات بالعقل بالعقل تتعرفوا على دارنا كامل بشوكة بشوكة كيما نقولوها. الوغ رجعت للكوزينة كيما قلت لكم نفرز فيها. بون ماشي كوزينتنا ربي يرزقنا ان شاء الله رانا غير كرايين البنات. ان شاء الله نبنو دارنا رانا مع الحياة برك بالعقل بالعقل ونكملوا كل شيء وربي يفرج على كل مغبون ان شاء الله. الوغ البنات جيت لهنا البوطاجي بديت به هو الاول على بالكم. استفت لما عن باش فطرنا حطينا كل شيء فوق البوطاجي ومن بعد جيت فرشت الحالة فرجته ورجعت ديت لما اللي رايحه نغسلهم حطيتهم في اللوفيه تاعي باش نغسلهم. لهنا هذيك الباسينه بيان سور قبل ما نبدا لازم نبدا نحكها هي الاولى باسكو يعني كي ندر نحط فيها جست يتشلو شويه ما تبقاليش فيهم الرغوه بزاف. لهنا درت رغيوه وجريت الماعن تاعي زيد جريت القطارفه واش رانا حاطين الماعن. وهذا ما كان البنات وراه غسلت لا كويزينيير سيقت وهذا هو الشغل يعني كل يوم يتعاود نفسه. المهم نتوما تابعوا لا فيديو. هذا ما كان.
الوغ البنات يعني هكا الشغل تاع كل يوم يتعاود، ميم سي لا روتين راهي تتعاود ورانا كامل كرهنا منها، من لا غالب هكا باش تبقى الدار نقيه، باش يعني نقعدو غير في هذاك النقا. فوالا البنات انا هذا القطر يعني راني مدايره يقطر هذاك وهذاك الماء اللي يقطر دائما يطيح لي فيه هذاك هكا، يعني باش ما يطيحليش فوق هذيك ليسباس تاع اللوفيي، يطيح لي فوق هذاك القطار اللي راني حطيته هذاك ترونسبارون، يعني هما مع بعضهم هكا. على بالكم لا ميديتي والحاله يولي يدير واحد لا كولور هكا اون نوار، انا ما نحبهاش كامل. الوغ نحطو كل يوم نحكو البنات، لازم كل يوم نفس الروتين يتعاود هكا باش تبقى الدنيا نقيه، سينو ما كان والو. الوغ غسلت المقله تاع البانكيك اللي خدمت فيها البانكيك. فوالا الوغ لهنا كملت الماعن، غسلت اللوفيي تاعي، كل شويه نعاود الرغوه ليزيس نخلصو. فوالا قلت لكم البنات لهنا تسنيم القسنطينيه يجاتكم بهذا الروتين العفوي اللي ان شاء الله يعجبكم بوكوانو. فوالا الوغ بعد ما كملت المعانات تاعي جيت البوطاجي هو تاني نغسلو. بون قبل البنات انا هادوما تاع لي زيبيس حاطين فيهم شوفان، حبه سودا، المهم راكم على بالكم سانود، ججلان، الوغ راكم على بالكم هادوك الحوايج، ماشي فلفل كحاليتو. جيت مسحتهم يعني هادو تاع هادو كما نقولوا احنا كما نقولوها الزرارع. فوالا على قلت لكم مسحتهم، حكيت البوطاجي تاعي ومسحته بيان سور، وجيت لا كويزينيير البنات كنا مركبينها، ومن بعد واحد الخطره صرا اون فويت، من بعد كي صرا هذيك لا فويت نحيناها ورجلينا الحاله بيان سور. ابخي تو قالت ماما ما نرجعهاش حتى نشري واحد العفسه هكا منها تركبي فيها الطابونه منها لا كويزينير. دوكا نستعملوا في الطابونه حد الان مازال ما شرينا هذيك العفسه، الوغ كي نشروها ان شاء الله نديرو على هذيك درت لها غير رخوه خفيفه. لما كملت سيقت الكوزينه كانت الحاله نقيه، هاي ليك لا شومبر البنات تاني تخمناها. كوزينه هاي ليك بعد ما فرزتها كي تغدينا وخلصنا، هاولي كان قاعد غير هذاك الكاس. لهنا جيت باش نمونطاجي ونريح شويه. الوغ البنات كيما شفتوا بعد ما نميت الحاله رحت ريحت شويه، درت مونتاج فريمون المونتاج بزاف صعيب باسكو شفتوا وقيله من 12 ونص ولا الوحده غير ربع، رحت باش ندير المونتاج حتى للربعة باش كملت. ابخي يجي واحد ما يدير لك ني ابوني ني جام ني والو ويروح، يعني ما يقدرش ميم با التعب تاعك. المهم ربي يكون معنا ان شاء الله. انا قلت لكم برك بلي المونتاج بزاف صعيب. الوغ بالنسبه للعشاء نضت قلت ماشي كل يوم مراقي ماشي كل يوم عداد، ندير لهم حاجه خفيفه وخلاص. اليوم درت غير فخيطومنات البنات، جات المهم نشبعون نرقدو شبعانين هذا ما كان. الوغ بيان سور نقيت البطاطا قشرتها قطعتها. فوالا الوغ البنات بعد ما نقيت البطاطا تاعي قشرتها سي بون. كم تشوفوا جيت غسلتها بيان سور نغسل ونعاود، ابخيتو قطعتها زدت خليتها في الماء تاعها، خليتها قعدت في الماء وحطيت لها شويه ما باش يروحوا كامله دوك النشويات اللي فيها. انا قلت لكم خليتها في الماء بعد ما قطعتها بيان سور. وهاولي كوزينه نقيه هكا باش ما تكونش يعني كوزينه بيان سور مروبله، مي بيان سور بعد ما نتعشاو شوف والحاله كيفاش تكون. وهاي ليك بعد ما نقيتها سي بون. حوض نظيف كوزينه نقيه سيقت كملت، جيت ندير حاجه للسهره درت غير بلا دي فروي. المهم وهذا ما كان البنات. انا ما بقى لي غير نقول لكم باي باي، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. او